مرحبا بكم من جديد. هذا الجزء الثاني من برنامج البلاد اليوم وفقرة كلام في السياسة بإمضاء السيد أحمد نجيب الشابي رئيس المكتب السياسي لحزب أمل. أهلا وسهلا بك، شكرا لتلبية الدعوة. مرحبا بك. تحياتي ليك وللمستمعين الكل. شكرا جزيلا لك. كالعادة قاسم الغربي يرافقني في التحليل والتعليق. اليوم مجموعة من العناوين اللي تميز الوضع العام في البلاد. سيد أحمد، اليوم نتحدثوا على رئيس الحكومة اللي اختار المواجهة واحتراز رئيس الجمهورية. شق يقول لك من المهتمين بطبيعة الحال بالرأي العام والمشهد السياسي يقول لك اليوم لا حل إلا بالقانون والدستور. فما اللي يقول لك لا، الحل سياسي بامتياز. فما اللي يقول اللي التنازل من شيم الكرام، وفما اللي يقول لا حل إلا في المحكمة الدستورية. في هذا الكل شنو يقول السيد أحمد نجيب الشابي؟ شكرا. أولا أنا نشوف بأنه سي هشام المشيشي نزع فتيل الأزمة الحكومية. يعني كنا معطلين، معناش حكومة تخدم، ما فماش أفق. جاء هو عمل خطوة إلى الوراء، أعفى عدد من الوزراء وكلف بعض الوزراء بالنيابة لتولي حقائب أخرى، وباش تنطلق الحكومة إن شاء الله في العمل. ففي حد ذاتها هذا حل وقتي لأزمة ما كناش في حاجة إليها. ولكن هل هذا سينهي الأزمة؟ أبدا، قد يؤجج الأزمة. لأنه الرئيس سعيد تو بدينا نستانسوا به، ما هوش باش يبقى مكتوف الأيدي وباش يلقى طريقة ما لرد الفعل، لأنه الآن مشيش يلقى طريقة باش يتجاوز البلوكاج اللي أحدثه سي قيس سعيد. رد الفعل معناها لماذا سيد أحمد في تقديرك؟ بارك الله فيك. هي الأصل راي مش نزاع بين سعيد والمشيشي، راه هو نزاع بين الغنوشي وسعيد حول النفوذ. الغنوشي منذ أن تولى رئاسة البرلمان بدا يحب يتصرف في الحكومة، يستدعي الوزراء، يستدعي رئيس الوزراء في مكتبه، حتى أنه الفخفاخ جاوبوا قالوا لا ما نجيكش، فما صياغ نمشيو للجان، نمشيو للجلسة العامة، أما احنا مناش خاضعين ليك. فش عمل المشيشي؟ هو لقاء مساندة النهضة ليه أنه أخرج الوزراء المحسوبين على قيس سعيد. وهنا مربط الفرس كي نتحدثوا على مسألة العفاء اللي هو أجج معناه الأوضاع بين السلطتين التنفيذية. وبالتالي اليوم وكأنه معناه في حديثك كأنه رئيس الحكومة هشام المشيشي مفعول به بين رئيس البرلمان ورئيس الجمهورية. الكلمة ربما كبيرة، ولكن اختار أن يكون رأس حربة متاع النهضة في وجه قيس سعيد، هذا ما عنديش فيه شك. لكن توا احنا مناش نزفروا على ماتش، احنا يهمنا بلادنا. الشيء اللي عملوا اليوم أنا شخصيا نرتاح له، واحنا كحزب أمل بعد شوية ولا راهو خرج بيان نعتبروا أن هذا مهم، أنه ما يحلش المشكلة، أنه المحكمة الدستورية أصبحت ضرورة، وهي من أصلها ضرورة، لكن 7 سنين يتخاصموا الأحزاب لأنه كل واحد يحب يطوحها ليه، مش يتسألوا شنو الأفضل لتونس، شنو الأفضل لي أنا كحزب. فالآن جاء الوقت باش نتجاوزوا، لأنه أزمات من هذا النوع ممكن تحدث في الأيام القادمة، وبالتالي لابد من مؤسسة متفق عليه. لكن هذا بيدو ما يحلش المشكلة، على خاطر حل مؤقت أيضا. علاش؟ لأنه النظام السياسي هو اللي أصبح في الميزان. اليوم عندنا نظام سياسي مشلول لأنه قام من الأول على بنية غالطة. شنية البنية الغالطة؟ جاء مجلس النواب سلطة مستقلة وعندها كيانها الموحد، وجاءوا للسلطة التنفيذية وحلوا لها راسها على زوز، رئيس جمهورية ورئيس حكومة. لا اختاروا النظام البرلماني اللي ما فيهش رئيس منتخب مباشرة من الشعب، ولا اختاروا رئيس منتخب من الشعب له السلطة التنفيذية. يعني الآن تونس ما عادش تنجم تعيش بالنظام الهجين هذا، وعليها أن تختار إما نظام برلماني أو نظام رئاسي. شكون اللي باش يقرر؟ سيد أحمد، ما تراش أنه نتفق معك في التقييم، ولكن ما تراش أنه هناك ضرورة للوصول إلى تغيير النظام السياسي؟ هناك ضرورة للمرور عبر تغيير النظام الانتخابي. لا، المشكلة في النظام السياسي. تو نجيو النظام الانتخابي، ما فماش نظام انتخابي كامل وفيه عيوب يلزم تتصلح، لكن مش هو المسؤول. المسؤول على الشلل هو هالازدواجية، هو هالهجانة تاع النظام السياسي متاعنا. كيفاش باش نوصلوا؟
من جملة المساوي متاع الدستور أنه جرد الشعب التونسي من حق الاستفتاء. لو كان جاء فما صياغ لاستفتاء الشعب التونسي ربما الأزمة هذه رانا تجاوزناها بإرادة الشعب. الآن ما عادش ممكن تونس باش تعيش بالنظام هذايا إلى عام 2024. فلتوا الفرصة الناس اللي يقع انتخابهم، وصلوا للبلاد إلى العطالة وكل واقف في تأخر. احنا وصلنا للظهر للحيط، ما عادش نجموا نستنى، وبالتالي لابد من تغيير. فما نداءات اسقاط النظام، نداءات حل البرلمان الى اخره. فما حتى معناها احتجاجات في الشارع. انا شخصيا ارى انه لو تتفق النخب التونسيه على ان يدرج في الدستور حق الاستفتاء بصياغ يقع النقاش فيها، هذا سيمكن الشعب التونسي من ابداء رايه في النظام السياسي اللي يحبه، وعلى ضوء ذلك تقع انتخابات مبكرة رئاسية وتشريعية. هذا حل قد يبدو اليوم نظري، ولكن هذا الحل الوحيد. كيف نصل إليه؟ إما عن طريق الحوار الوطني، وهذا صعيب جدا، أو عن طريق الضغط السلمي سياسي شعبي. ضغط سلمي سياسي شعبي. سامحني كوثر، علاش تعتبر أنه الحوار الوطني صعيب الآن؟ لأنه النظام السياسي هذا ما تعملش هكاكا بغلطة معناها أو بقصد. شو القصد؟ حركة النهضة مش تحامل، هذا وقايع. كانت ترى أنها باش تاخذ أغلبية أصوات الناخبين بعيد ياسر، وبالتالي رئاسة الجمهورية مش في متناولها، بينما باعتبارها أقوى التنظيمات السياسية ترى أنها ممكن تكون الحزب الأول وبالتالي تشكل الحكومة. فعملت وأنا شاهد عيان في المجلس التأسيسي على نقل كل سلطات قرطاج إلى القصبة، لأنه رئيس الحكومة منها كان سي حماد جبالي الله يذكره بالخير. ومنذ ذلك الوقت تمسكت النهضة بهذه الصفة وتمكنت من إدارة شؤون الحكم هال10 سنوات الماضية، ولكن تونس لم تتقدم. النهضة ربما غنمت أشياء ولكن تونس لم تغنم شيء. فاليوم نقول لهم بالله يرحم والديكم نساو رواحكم وخموا شوية في تونس واعطيونا مثلا نظام رئاسي. لا، تو يرجع الحكم الفردي والاستبداد. الاستبداد ما يرجعش. ولهنا توا سيد أحمد، أنت منذ قليل ذكرت النخب السياسية تدعوها مثلا أنه نضمنوا بند في الدستور لإجراء استفتاء شعبي. شكون النخب السياسية في بلادنا؟ وإحنا عندنا 10 سنين الحقيقة من الاستفاف، من المصلحة الذاتية، من تغليب المصلحة الذاتية تقريبا. معناها حتى المواطن التونسي انفر، بدليل أنه ما فماش إقبال على الانتخابات، وهذا زاد الشيء اللي بشهادة الاستفتاء في قادم الأيام. شكون يساعد النخب السياسية في بلادنا؟ أولا أنا لا أدعو إلى شيء، لأني مرتبط، عندي ارتباطات سياسية، وفي إطار الحزب اللي أنتمي له ممكن ندعي إلى شيء. نحن الآن في إطار تحليل الأزمة وتشخيصها والاجتهاد في مقترحات. أنا بالنسبة لي النخب نشوف فيهم بالعين المجردة. شنو هي النخبة الساعة؟ واحد سيد أحمد غزالي رئيس حكومة سابق في الجزائر زار تونس واستقبلناه في البي دي بي وقتها، وعرف النخبة بكل من يهتم بالشأن العام. قال نخبة هو كل من يهتم بالشأن العام. أنا أوافق على هذا التحليل وقل النقابيين جزء هام من النخبة، اتحاد المحامين جزء هام من النخبة، اتحاد المهندسين، اتحادات الأطباء، جمعيات القضاة. هذا هو المجتمع المدني. اتحاد الصناعة والتجارة، هذا هو المجتمع المدني المعني، اللي هو ما هوش في السلطة وما عنده حتى مصلحة باش تستمر بلاده على الوضع هذا، بل بالعكس عنده مصلحة باش يتحرك ويضغط على من بيدهم السلطة باش يمشيوا في هالمطلب البسيط، وهو إدراج حق الاستفتاء، يعني الاعتراف للشعب التونسي بحقه باش يبدي رأيه في هذه الأزمة وفي أزمات قادمة. فمن سيرفض هذا الحق سيكون محجوج وضعيف. ولذلك شخصيا أرى أنه لو المجتمع المدني يتعبأ ويتحاور ويلزم تنطلق الحوارات ولو مجزأة بعد تحمل كيلوات. أما الآن لابد أن النخب يخرجوا من السلبية ويتحاوروا فيما بينهم شنو اللي يصلح بتونس. قد لا يكون هذا الرأي اللي أنا نطرح فيه الآن،
أي رأي تجتمع، قال الرسول صلى الله عليه وسلم لا تجتمع أمتي على ضلالة. فالشيء اللي باش يتفقوا عليه هذاك هو اللي حاجتنا به، لأنهم ماهوش باش يخموا في أنفسهم ومصالحهم ونفوذهم، باش يخموا في بلادهم شنو اللي يصلح ببلادهم. وهذا المطلوب شنو يصلح ببلاده. طيب سيد أحمد، اليوم نظام برلماني أم نظام رئاسي، أيهما الأصلح لتونس في تقديرك بطبيعة الحال؟ بارك الله فيك. أنا قاعد نحضر في مداخلة باش نعملوها في إطار حزب الأمل النهار 19 حول موضوع النظام السياسي، وبالتالي أفكاري تقريبا مرتبة. إيش نقول؟ نقول النظام البرلماني عنده شروطه، والشروط هذه هي أحزاب فعلية. في بريطانيا أحزاب عريقة ترجع إلى القرن ال17 وعلى الأقل في صيغتها الحالية من منتصف القرن ال19. في أمريكا نفس الشيء. وما تبناتش على آراء إيديولوجية في وسط النخب، معناها في علاقة بأحداث كما الفيدرالية في أمريكا، كما حرب الانفصال لا غير دو سيسيسيون في أمريكا، كما لا غراند ديبريسيون نتاع سنة الثلاثينات، الكساد الأكبر وقت جاء نيو ديل إلى آخره. تشكلت الاتجاهات الحزبية في بريطانيا وفي أمريكا وفي غيرها من الدول المتقدمة كحركات سياسية مغروسة. كيف تجي تشوف نتائج انتخابات 2019 تلقى ما معناش احزاب سياسيه، ما فماش انغراس في المجتمع. اقصى ما يلموا الاحزاب كيف نخليوا النهضه عندها 500,000، الاخرين دون ال 200,000 160,000 وساعات 60,000 فقط. يعني ما فماش انغراس. عندهم رؤيه بما فيهم النهضه ما عندهمش رؤيه، عندهم برنامج ما عندهمش برنامج. فاذا كان باش نعملوا نظام برلماني واحنا نفقد شروطه، وين باش نوصلوا؟ فما حاجة أخرى، هو أنه شنو المشكل التونسي لازم نشخصوه باش نلقاو العلاج، هو عدم الاستقرار الحكومي وضعف الدولة. فتونس تطمح إلى دولة قوية وحكومة مستقرة. في العالم الكل الفصل بين السلطات يجعل أنه يلزم السلطة التنفيذية تكون موحدة سواء في البرلماني أو في الرئاسي. لو ذهبنا إلى النظام الرئاسي سيكون السلطة التنفيذية كالسلطة التشريعية تستمد شرعيتها مباشرة من الشعب وستكون موحدة. يعني رئيس الجمهورية هو اللي يشكل الحكومة. كلمتين برك. البرلمان ما يفقدش دوره الرقابي، لكن ما عادش يتحكم في الحكم، ما عادش الأحزاب تحط يدها قبضتها على الحكم وتبدأ تملش فيه طرف لي وطرف ليك. تصبح السلطة التنفيذية مستمدة شرعيتها من الشعب موحدة وتعطي قوة للدولة تبعا لذلك. وفي إطار الديمقراطية أنا قلت لك كلمة وحيدة باش نزيد كلمة. الناس وقفت في وجه النظام الديمقراطي الرئاسي بدعوى أنه يهز للحكم الفردي. مش صحيح. قاعد يخدم 200 سنة في أمريكا الآن وهي أعتى ديمقراطيات العالم، وراه مش ناقصة مشاكل، آخرها أحداث الكابيتول. في كل بلاد فما مشاكل. ولكن هذا النظام إذا كان حافظنا على حريتنا، إذا حافظنا على الفصل بين السلطات، على استقلال القضاء، إذا كان الهيئات لمراقبة دستورية القوانين ولمراقبة مقاومة الفساد والدفاع عن حقوق الإنسان اللي أرساها الدستور التونسي تشتغل، فلا مجال للحكم الفردي إلا إذا كان يقع انقلاب، وهذا شيء مستبعد جدا بكل المقاييس. فحسبي أنا، ومش اليوم نقوله، خرجت في عام 2009 مشروع دستور لجمهورية ثانية منشور في جريدة الموقف، كنت مع نظام رئاسي ديمقراطي مش نظام استبدادي. أكيد سيد أحمد، معناها من الناحية النظرية نتفق معك تماما، وأنا نعرف لهذا هو موقفك من قبل، ماهوش رد فعل أمام أحداث آنية، هذا بالتأكيد. أنا مشكلتي في نقطة أخرى. أمام صعود التيارات الشعبوية في العالم قد نجد أنفسنا في نظام رئاسي على رأسه رئيس ينتمي إلى هذا التيار الشعبوي. وتعرف التيار الشعبوي قد من المحتمل جدا، خليني نقول على كل حال نظريا، أنه التيار الشعبي يؤدي إما إلى نظام ديكتاتوري باسم الشعب، ديكتاتورية باسم الشعب،
أو يؤدي إلى الفوضى. صحيح. يعني معناها المخاطر موجودة. إذا كان نضيفوا لها نقطة أخرى أنه قد تجد نفسك أمام رئيس منتخب شعبيا، وهذا بدون ما فماش حتى تشكيك في مثلا السيد قيس سعيد، ما فما حتى تشكيك بأنه منتخب بأغلبية لا غبار عليها، ولكن في نفس الوقت السيد قيس سعيد الأغلبية ربما يختلف فيها، راهو سيد أحمد عنده زاد. لا خليني نقول لا هو في الحاصل عنده كيفاش شنو هي مدلولها إلى آخره، موضوع تأويلها كيفاش وقعت الأغلبية هذه. أما هو عنده فوق 72%، ولكن لفتلا هي أغلبية. يقول لك أنا ما عنديش مشروع، ما عنديش برنامج، ما عنديش رؤية. في الحالة هذه النظام رئاسي بدون رؤية وبدون مشروع. هو الخطر هذا موجود، وفي الحياة بشكل عام، في الحياة السياسية الريسك زيرو ما هوش موجود. بالإمكان فعلا أنه من خلال الانتخابات ومن خلال الأزمة اللي عايشها البلاد التونسية ممكن تعطي الحكم لإنسان شعبوي، وهذا خطر على مستقبل البلاد. لكن ما هوش محصور في النظام الرئاسي. ما نحبش نذكر اسم لأنه منبوذ ومكروه، هتلر راهو طلع عن طريق الانتخابات وحزب أكيد. ونظام برلماني كان. فما فماش نظام فيه ريسك زيرو. وهذا الريسك منين نعالجوه؟ هو استنهاض القوى المدنية الراشدة. مادام هي مفركة وتتفرج على الأزمة وما تجتهدش للخروج بحلول من الأزمة وما تلمش روحها، وكل واحد ضد الكل، كل واحد ضد الكل الآن، هذا اللي هو يمهد الطريق إلى الأخطار اللي أنت تقول فيها. أما الخطر موجود وممكن، وكما موجود راهو وممكن من خلال النظام البرلماني. هذا أكيد. هذا أكيد. تو سيد أحمد، فما ناس تقول لك اللي اليوم تونس في أمس الحاجة إلى جمهورية وتأسيس جمهورية ثالثة، مع مجموعة المعطيات اللي ذكرتها سيادتك. قلت اللي مثلا تنقيح الدستور، أو بالأحرى تضمين نقطة تتعلق بالاستفتاء، النخب السياسية تجتمع على المسألة هذه وغيرها ربما من الأشياء اللي كنت ذكرتها في معرض حديثك. هل هذه نعتبروه دعوة منك أنت، أو بالأحرى مقترح لتأسيس جمهورية ثالثة احنا في أمس الحاجة لها؟ جمهورية ثالثة هذا شعار فيما أعلم خرج به الصديق محسن مرزوق، وتناقشنا مطولا حول هذا الموضوع. والموضوع هذا يفترض أن ننتقل من دستور إلى دستور. على كل حال في المضمون ما نختلفوش. شنو هو المضمون اللي ما نختلفوش فيه؟ هو أن النظام السياسي هذا يجب أن يتغير. فهل نسميها جمهورية ثالثة، أو هل نعدل الدستور ونستمر في الجمهورية الثانية؟ ما عندش حسب رأيي معنى كبير، لأنه الدستور التونسي مش كله مساوئ. أنا أعتقد أنه متقدم جدا، لأنه لائحة الحقوق والحريات من أرقى اللوائح اللي موجودة في الدساتير في العالم. الرقابة القضائية على السلطة التنفيذية في احترام هذه الحقوق منصوص عليها في الدستور. الفصل بين السلطات منصوص عليه في الدستور. الهيئات المستقلة الأربعة منصوص عليها في الدستور. الحريات الفردية وذيك لائحة الحقوق والحريات. اللامركزية الباب السابع موجود في الدستور. إذا الدستور مش لوحوها خاطر لا، فيه هينات. أنا بالنسبة لي زوز هينات: وحدة السلطة التنفيذية، واختيار نظام واضح برلماني أو رئاسي، ورأيي أن يكون رئاسي ديمقراطي. والنقطة الثانية هو حق الاستفتاء، لأن الدستور التونسي يعلن في بداية أبوابه بأن الشعب التونسي يمارس السلطة السيادة من خلال نوابه أو عن طريق الاستفتاء. تجي تلوج على الاستفتاء ما تلقى حد شيء، تلقى حالتين: إجراء فقط في يد رئيس الجمهورية باش يعارض البرلمان في زوز حالات فقط، عوض يرجع النص القانوني إلى قراءة ثانية عنده الحق باش يستفتي. عدا هذه الحالات رئيس الجمهورية ما عندوش الحق باش يطرح حل على البلاد، لا، يلزم الحل هو اللي يقترحه البرلمان ويقبلوا ولا يرفضوا. كان قبلوا هكا قبلوا، كان رفضوا، إما قراءة ثانية أو الاستفتاء. مش هذا الاستفتاء، هو آليات تسمح باش في الأزمات كيف من هذه والخيارات الكبرى
الشعب التونسي يكون عنده فرصة باش يعطي رأيه. وهذا جزء من الحل، ولكن هات اليوم نتحدثوا على الحل على الأقل المؤقت، وإحنا باش نقعدوا في المؤقت حتى في على مستوى الحلول اللي للأزمة الراهنة اللي قاعدة تعيشها البلاد وما عرف بأزمة اليمين الدستورية. اليوم احنا أمام حكومة مصغرة، أمام إعفاء 5 وزراء مشمولين بالتحوير الوزاري وتعويضهم بوزراء أخرين بالنيابة. هالمسائل هذه كلها معناها أحدث التشويش في البلاد. اليوم شنو هي الحل في تقديرك وفي تصورك سيد أحمد؟ شوف، لو كان جات عندنا محكمة دستورية راه ما وصلناش هوني، ولو كان جاء عندنا نظام سياسي متوازن فيه سلطات مستقلة وموحدة ما كناش نوصلوا لها. الآن في ظل النظام المختل هذا باش نستمروا في الأزمة، لأنه ما فما حتى علامة أو بادرة بأن طرفي النزاع اللي هم بالأساس النهضة وقيس سعيد مستعدين لتقديم تنازلات لبعضهم البعض. كل واحد ماذا به يجبد الزاورة ليه. رئيس الجمهورية ما عندوش الحق المحكمة وزارة الداخلية ما تتبعوش، يمشي يعمل زيارة في غياب رئيس الحكومة ويقول أنه أنتم باعتباركم قوة مسلحة تتبعوني. ما عنده نزاع على النفوذ على السلطة، لأنه الأمور غائمة. ولو هو هي محاولة استعراض ربما، لا مش استعراض، افتكاك. وبالتالي الطرف الآخر زاد أول حاجة عملها هو إقصاء وزير الداخلية. ففما صراع على النفوذ، الدولة تكون تابعة شكون والواجه. لو كان جات نيتهم باش يخدموا تونس الزوز ما يتعاركوش، وإنما شكون باش يخدمني أنا، وزارة الداخلية إلى آخره. صراع على النفوذ، فهذا الصراع على النفوذ سيستمر حتى لو كان نعملوا المحكمة الدستورية هي تعطينا أريحية ما في شك، ولكن سيستمر إلى أن يستفتى الشعب حسب رأيي حول طبيعة النظام اللي يحب. وحتى المحكمة الدستورية مش مضمونة أستاذ أحمد. اليوم يمكن نتحدثوا على التزكية والتحوير الوزاري، عدد الأصوات متاع النواب نفس الأصوات كانوا ممكن أنهم يمروا المحكمة الدستورية، ولكن إلى يوم الناس هذا ما عندناش محكمة دستورية في البلاد، وبالتالي لهنا شك حتى على مستوى الإرادة. باش نرجع لتقرير دائرة المحاسبات، مجموعة من الإخلالات والخروقات الجسيمة، وهذا معناه بوصف الملاحظين الكل. اليوم حتى كنت نتحدثوا على التقارير من نوع هذه صادمة، ولكن مرة أخرى تركن كغيرها من التقارير. ربما فما نوع من الحزم في تصريح رئيس محكمة المحاسبات وأيضا تصريح رئيس الجمهورية، ولكن الثابت اليوم أنه التقرير الأخير واللي كشف خروقات على مستوى الانتخابات التشريعية والرئاسية ما فماش لا معاقبة لا محاسبة للقائمين بالإخلالات. سيد أحمد، أولا ما نجمو كان نشكر دائرة المحاسبات أو محكمة المحاسبات الآن على ما تبذلوا من مجهود جبار والشفافية اللي عليها العمل متاعها في إطار القانون اللي هو يقيدها. وفما كثير ما يلزم إعادة النظر فيه كيما تمويل الأحزاب وإلى آخره، لكن هي قائمة بالواجب متاعها. يبقى السلطة السياسية والسلطة القضائية هما اللي يؤول إليهم تتبع هالخروقات هذه. مع كل أسف الإرادة هذه غايبة. ناخذ مثال ساركوزي متعلقة به تهمة تمويل جاي من عند المرحوم معمر القذافي في انتخابات 2012. إلى حد الآن هو ماشي جاي على المحكمة، وقد يصدر ضده حكم ثقيل في قادم الأيام. لأنه فما مؤسسات، فما إرادة سياسية، فما نضج، فما تعالي عن المصالح الخاصة. في تونس مازلنا ما بدنا نتحدث على الإرادة السياسية، دونك حتى المتلقي ربما يلقى تفسير للحكاية هذه. في ختام الجزء الأخير من الحوار معك سيد أحمد، نحبوا نتعرفوا على الرؤية والبرنامج متاع حزب أمل اللي في كل مرة أنت معناها تأكد أنه البلاد في حاجة إلى رؤية، والأحزاب أنها تقدم برامج للبلاد وللصالح العام. شنو هي برنامج حزب أمل لفائدة تونس وللمصلحة الوطنية العامة؟ شكرا. حزب الأمل مازال كما تأسس، عمره 3 شهور، يعني في 26 سبتمبر بالضبط، يمكن 4 شهور، وفي ظرف الكورونا، وبالتالي طاقته على العمل مازالت محدودة. إيش معناته؟
باش نقول لك أننا صغنا برنامج متكامل نهائي، لا، وإنما حاطين آليات في من ناحية أكاديمية سياسية لتكوين جيل جديد من الساسة موحدين بفكر سياسي انطلقت في 20 ديسمبر الفايت، وفي انتظار أن نشكل مركز للدراسات يعطي للحزب سياسات قطاعية دقيقة. قاعدين نعملوا على الأقل مرة في 15 يوم وأكثر من ذلك ورشات تفكير يشاركوا فيها خبراء وكوادر الحزب، اللي باش يقع الأسبوع هذا نهار 19 فيفري هو حول النظام السياسي، لكن تناقشنا في قانون المالية، تناقشنا حول قانون المخدرات أخيرا منذ أقل من 10 أيام، فيما يخصك العفو متاع قانون الصرف، هل يحل المشكل أم ما يحلش المشكل. العديد مثلا مشكل الدكاترة المضربين على العمل استدعيناهم مرتين وعملنا ورشة تفكير معهم حول القضية متاعهم. فبالتالي حزب الأمل توا يعمل ورشات تفكير حول القضايا الحارقة وأكاديمية سياسية، وفي نفس الوقت قاعد يبني في هياكله. قاعدين نتحركوا في إطار تونس الموسعة، يعني العاصمة لم العائلة الوسطية الديمقراطية هاني جاي العاصمة يعني بالموسعة. عملنا اجتماع لمسؤولي الجهات في منطقة تونس الكبرى الموسعة، الزغوان ونابل وكذا اللي قريبة والنجم نتصلوا بها. فهذه أعمال قاعدة تصير ما عندهاش معنى مادام ما خرجتش. هي مهمة جدا، بدون هي ما فماش عمل سياسي واللي خطاب فوقي، وإنما مازلنا ما خرجناش إلى العمل في الميدان بجمعان الناس المواطنين في اجتماعات ولقاءات إلى آخره. العائلة الوسطية اللي تفضلت بها كيف نعملوا في مجهود. حزب الأمل ولد في إطار نقاش أوسع، كان فيه بني وطني، كان فيه المشروع، كانت فيه أفاق إلى آخره. ما وصلناش باش نأسوا حزب مع بعضنا، حبينا نعملوا تنسيقية ديمقراطية. التنسيقية الديمقراطية الآن تعثرت، ولكن ماناش مسيبين، قاعدين نحاولوا إحيائها بدعوة المشاركين فيها مرة أخرى للعودة إليها، لم فما سبب، بإدخال شخصيات أخرى كيسي حبيب السيد، كيسي خميس الجهناوي، كيما العميد الأزهر القروي الشابي، كيف ما وخرجنا مواقف ومزلنا وحزب أفاق مشارك في هالمشاورات هذه. يعني نسعى فعلا إلى توحيد، وجاء معنا الأميرة العكروت، معنا نسعى فعلا إلى توحيد رموز الوسط التونسي في أفق عمل جامع. هذا كله عملناه في أقل من 4 أشهر، ما كانش ممكن أكثر بسبب الجائحة التي تشل المجتمع بأسره. بالضرورة. بالتوفيق لكم إن شاء الله في نجاحات قادمة لحزب أمل. وشكرا مرة أخرى السيد أحمد نجيب الشابي لتلبية الدعوة، رئيس المكتب السياسي لحزب أمل. شكرا لك قاسم الغربي المختص في الفلسفة السياسية. شكرا لكم موفيقنا في كل مكان. أجمل تحيات كوثر بن دلالة رابح. في أمان الله. دقائق قبل النشرة الرياضية لتعقيم الاستوديو مع الأخبار الرياضية اليوم بإمضاء شهير الكافي.